أنا كامل مفيد حكايتي وحدة، قبل ما تغيب الشمس أخوك يطلع من الحبس. عماما أنتم وجبة فطائر. شبيك علاوي دور بمانشستر؟ ما أشوف دور بمانشستر. واحد كاتب أنا عراقي وافتخر بسوري تاك، أدري أنا صيني. هذا التيشيرت اللي لابسه أكو منه رجالي؟ مسيطر بالقواعد فوق ما تتصور. يستغفر بس ترمش، لا هم دقة جنان، هم دقة. غالي وغالي سمعنا مليان بالفن مليان، اللغة بس تسمع تبكي مني سولف المتحكي. هنا تذكر العبرات، كل هذا نشوفه مني يمثل غسان، غض البصر شاطر هو بكل شي وبلحظة يمثل أي شيش مطلوب. ضحكة الدمعة الفرحة الحيرة ترن. انت تعرف 7 سنين تتغير وياك التاريخ، شرح الجمهور سوى بحب وياك التطبيق. 7 سنين تتغير وياك التاريخ، شرح الجمهور سوى بحب وياك التطبيق. لزمنا اهم واخطر عصابة على الصعيد المحلي. شنو اسمائهم ذولا؟ ابو الهيل، والله ابو الهيل. الثاني شو اسمه؟ لان على ابوكم لابو الباب لابو اليدك لابو شكمته. السلام عليكم. كم مرة قايل لك ما تحكي ريهام هيك؟ هي منينها صديقات غيري؟ ريهام خط احمر. طلع لي بالنظيف قلب قلبي. هم بيسميني صديقي محسوب ورطة يحيي، والحج مزعل نزهة ملك الساحة يراضي، والحجية منتفنن anyway الحية تبين، أبو فطم تشوفه يزين بعين الخيط يخليه، الثور يمثل كل شي أي دور تريده يمشيه، مبدع يناشد يخطب ينصب كلها فن. والله سواها صدق الجنة. 7 سنين تتغير وياك التاريخ، اشرح للجمهور سوى بحب وياك التطبيق. اسمك الحقيقي صبيحة مو أساور، صح أم خطأ؟ الاسم مو مهم، أنا اللي قدامك سيفي. يا مية هلا. أنا شعلي غير الله خلقني هيك. شخاطة يحب يستأذن بلاروسيا عليك تجنن، كابتن لتر المتمكن سبت من الكتليون، شيطان امنيته يوسوس ما يدري الشعب مفلس، شلونك عيني؟ شلونك عيني يونس، والنهضة وسام الفن ويشغب لما يمشي ويحشش هو بكل شي، محبوب متفائل كل ما تشوفه الطاقة ترن. 7 سنين تتغير وياك التاريخ. هذا فكرة جبت لك اياها. عجينه قدامك وانتي بلوايا. مو قلت لك ما حد راح يعرفنا؟ حتى كمولة ما عرفنا. والمدرسة بالقط هو يخطك بالضحكة الحلوة، لا تشمروا في القوة قبالك كامل مفيد، والسجعة تقول محضرة بالحلقة الكل تنتظره، قلبه ويا الكل كبره شواربه تلعب حديد، ويثابر اوس بكل شي والنكتة بدمه تمشي، الله عالكلمة للتاريخ من عنده ترن. يعني انت كامل مفيد. 7 سنين تتغير وياك التاريخ، اشرح للجمهور سوى بحب وياك التطبيق. انا نبيل. هاي سوالف علي فاضل مو ما يبطلها. كان معكم في الاستطلاعات التاريخية والمصيرية والعجيبة علال إبراهيمي من قلب عاصمة أوزبكستان طشقند.